تحديد الهدف هذا تيجيش بوحدو، عنده وسائل باش تعرف راسك شنو باغي. حيت في الاول قلنا خصك تعرف راسك شكون انت. ملي كتعرف راسك شكون انت خصك تعرف راسك شكون باغي. بغيتي تعرف راسك انت شنو باغي، حيت فرق ما بين كيقول لك انت شنو باغي يقول لك راه باغي تمشي للجنه. لي ربي زعما هذيك الصلاه ديال الجنه هي بيني وبينك. زعما الا كنتي انت اللي واقف في الطريق وانت اللي كتقبل الصلوات، لو درناك زعما تخيل انك انت اللي كتشد الملفات ديال الصلوات، زعما الصلاه ديالك انت ملي غتشدها انت، زعما بيني وبينك تدخلك الجنه زعما ديك الصلاه. طيب حنا ما عندوش نخسروا عاوتاني نقضوا الناس، رحمه الله وسعت كل شيء، ونسال عز وجل ان يرمم يعني ما تهتك من اسوار عبادتنا. ولكن خصنا نعرفوا هذه المساله. انا بغيت نمشي للجنه، هذا هو الهدف، هذه الغايه الكبرى، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. اذا هذه العباده اش بغينا نديروا بها؟ نحققوا بها التقوى. يا ايها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. علاش حنا بغينا نحققوا التقوى؟ انما يتقبل الله من المتقين. مزيان، اذا تقبل منك الله عز وجل دخلتي للجنه. هذاك الهدف، ديك الغايه الكبرى اللي بغيتي توصل لها انت اللي هي الجنه، شنو هي الخدمه اللي كدير لها؟ باغي تولي بطل اولمبي في 1500 متر، مزيان، وعطى الشخير والماكله والعنف والاعاصير نعم سيدي والفرماج والاومليط والكاشير، غتولي بطل اولمبي. ممكن بطل اولمبي في المحلبات احتمال، ولكن واش غتولي بطل اولمبي ديال العدو 1500 متر؟ ما تحلمش بها. بغيتي تولي بطل اولمبي شنو خصك اشريف؟ خاصك تخدم، خاصك تجتهد، خاصك تشمر نعم سيدي على دراوعك وتلبس نعم سيدي الكوداس ولا عطاها تجري. برنامج، اول حاجه بعدا برنامج. مش اي واحد كينوض كيبان لك كيجري صافي راه يشارك في الالعاب الاولمبيه. خاصك تشمر على ساعد الجد والاجتهاد وتحديد الهدف. كتكتب عندك واحد بحال الشعار كتكتبه في الدار، بطل اولمبي. وما يبقاش الهدف مشتت. بطل اولمبي ديال اين عام؟ انت دابا عندك 16 عام، اين اولمبياد باغي تدخل لها ديال 2038 شرفتي ديك الساعه، ما بقاوش يقبلوك حتى باش تدخل. تفهمنا؟ تحديد الوقت. بغيت ندخل للجنه امتى؟ مع نهايه حياتي باغي ندخل للجنه امتى؟ تقدر تكون حياتي غادا تسالي دابا تقدر تسالي دابا. اذا واش انا واجد؟ تفهمنا؟ بطل اولمبي في الاولمبياد دابا امتى ملعوبه الاولمبياد الجايه؟ حنا في 2017 2018 الله اعلم. كاين جايه واقع الاولمبياد كل 4 سنين. الالعاب الاولمبيه وقال في 2000 زعما راه ما كيتفرجوش في داك الشيء زعما. الله يسمح عليكم. 2018 سيدي ما كاين باس، حيت كتخالف بعامين هي وكاس العالم ديال الكره. كاس العالم الاخرى كانت في 2016، اذا 2018 غتكون الالعاب الاولمبيه. اذا انت دير في بالك الالعاب الاولمبيه 2018 نعم. كاس العالم متى تلعبات؟ 2014 الله يفتح. اذا كاس العالم الجايه هي 2018 والاولمبيه في 2020. روسيا هو قال لك الفينال. الله يرضي عليك. اذا هذيك الالعاب الاولمبيه ديال 2020 انا كندور شباب 2017 عندي 16 عام، يعني في 2020 غتكون عندي ان شاء الله تعالى 19 عام. 19 عام ممكن ننافس على 1500 متر. اذا غادي دير لراسك برنامج وغتدخل كتقلب كيف تصبح بطلا اولمبيا مثلا في 1500 متر. يقول لك هالبرنامج ديال التغذيه ديالك كيفاش خصو يكون، هالبرنامج ديال الرياضه ديالك كيفاش خصو يكون، هالمعسكرات التدريبيه كيفاش خصك ديرها، هالمناطق اللي تقدر تخدم فيها باش تستعد، حيت اللي غيجري في روسيا ماشي بحال اللي غيجري في جنوب افريقيا، ماشي بحال اللي غيجري في رواندا، ماشي بحال اللي غيجري في المغرب. الجو تا هو تيلعب دور. اللي هي في المناطق البارده نسبه الاكسجين طالعه، في المناطق الحاره نسبه الاكسجين طايحه. اذا الا بغيت مثلا ندرب، واش ندرب في منطقه حاره على قبل منطقه بارده ولا العكس ولا كذا، وهكذا برامج كتحط. انت شنو هو البرنامج ديالك؟ بغيتي تدخل الجنه جميل، بغيتي ترتقي بهذه الامه، شنو هو البرنامج ديالك؟ نعس. ما هو وردك من القران في اليوم؟ شحال تتقرا؟ ما كتهمنيش انا اش كتقرا بزاف ولا كتقرا شويه، داكشي اللي كتقراه واش كتقراه ديما. حنا دوينا على الصحابه شحال كانوا كياخذوا 5 الايات. داكشي اللي كتقراه واش تتقراه ديما؟ راه الا ما عندكش تنظيم والمداومه راك ما توصلش. جوج الشروط ما يمشيش واحد بلا الاخر. خاصك تنظيم وخاصك مداومه. فهمنا؟ تنظيم هو مثلا غادي نقرا صفحه في النهار،
قادر على صفحه، هي هذا هو جهدي، ما نقدرش نفوت صفحه، قادر على صفحه في النهار ديالك، موت وقراها. في الليل والو، يديك المفاصل ديالك جايين طايحين بكثره الخدمه، ما عندكش فين تزيد، حطها قدامك وقول لمولات الدار تشدها لك تتقراها وطيح موت نعس. ولكن الصفحه ديالك ما تفرطش فيها. انت من اصحاب الهمم، عندك 2 ديال الاجزاء، 4 ديال الاحزاب في النهار، 4 الاحزاب ديالك في النهار، موت وطيحهم، هادو ديالك ما يفوتكش. تنظيم. المساله الثانيه المداومه، وما يمكنش تكون عندك المداومه الا ما عندكش التنظيم، ولا جاب الله التنظيم يجيب الله المداومه.